لسه ما اداش الاذن، لكن داجو كل الكلام دوت كويس. ادي الصربي المدير الفني فاسيليفيتش، سريديان فاسيليفيتش صاحب ال 49 عام. حضراتكم عارفين طبعا لازم قدمي او احد قدمي الحارس لابد انها تكون على خط المرمى، وادي التعليمات والتوجيهات من ابراهيم تراوري. داجو لاعب دولي كونغولي. هنشوف اول ركلات الترجيح. داجو وجنش، داخل داجو، داخل داجو، وبثقة كبيرة جدا جدا انتظر تحرك جنش وسجل اول ركلات الترجيح. خبرة كبيرة جدا جدا. ادي الصربي، الكل بيدعو، الكل بيتمنى. سددها بمثالية وخبرة كبيرة جدا جدا. داجو تيشيبامبا انتظر تحرك جنش وحطها طبعا مباشرة وصريحة. لاعب كان قادم من الاتحاد المنستيري الى اول اغسطس. محمود مرعي اول ركلات الترجيح. مرعي ونبلو بالتوفيق ان شاء الله. مركز محمود مرعي، هو قرار لا يقبل التردد. محمود مرعي، مرعي وبيصد نبلو، بيصد نبلو. هل اتحرك؟ هل القرار سليم؟ طبعا مفيش فار، والاعتماد على مساعد الحكم وعلى الحكم ابراهيم تراوري. واول ركلة جزاء ده عمل زي ما محمد صبحي بيعمل، بياخد خطوة لجوه المرمى ثم بياخد جامب وبيعمل تراي عشان يوصل لأبعد نقطة، لكن التسديدة من مرعي كانت ضعيفة، عشان كده وصل إليها بنجاح إديلسون دي كروز، ومحمود مرعي يهدر أول ركلة ترجيح. 1-0. هنشوف الركلة الثانية. الركلة الثانية داخل اللاعب البديل، جنش بينقذ 10/10. تسلم يا ابو الاجناش. بيضيع اللاعب كيتانو اللاعب البديل اللي كان دفع بيه الصربي للتأمين الدفاعي. كيتانو بيحطها قوية، لكن جنش ابو الاجناش 10/10. ماشي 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 الحال. اتحرك جنش لكن ماشي. قلت لحضراتكم مفيش فار ومفيش طبعا مساعد الحكم مش مركز، لكن ماشي. يبقي النتيجة أصدقائي عند 1-0، ويعيد جنش فيوتشر للقاء. الحضور بيقول يا رب، وكلنا طبعا بنقول يا رب. عمر كمال بيسجد سجدة شكر قبل ما يسدد. حوار ثنائي مع نبلو. عمر كمال داخل عمر، داخل عمر، حطها عمر 10/10. حطها قوية في زاوية، يخش جوه يطلع بره، ينط تحت ينط فوق. هتخش المرمى من القائم للقائم 7 متر 32 سنتي. مش تركن كرة، تركن 3 عربيات، لكن حطها بقوة بجوار القائمين او تحت العارضة. هتخش. دي دراسات وابحاث مهما كانت كفاءة الحارس. ادي زي ما بقول لحضراتكم بيخش خطوة علشان ياخد جامب وعلشان تبقى رجله ملاصقة لخط المرمى. لكن عموما كوكيلا في ثالث الركلات. شد حيلك يا كوكيلا وجنش طبعا يشد حيله. احنا عايزينها بره،
ادي كوكيلا وبيصد جنش يا ابو الاجناش، يا ابو الاجناش 10/10. تسلم عينيك وايديك، تسلم عينيك وايديك. ويبقي النتيجة اصدقائي، يبقي النتيجة اصدقائي عند 1-1. 1-1. 3 ركلات منهم هدف واحد لداجو تيشيبامبا وركلتين نجح فيهم ابو الاجناش. متقدم متقدم، لكن المساعد نايم وابراهيم تراوري مش واخد باله، ولكن بكفاءة كبيرة جدا جدا فيها توقع كبير. مروان محسن ونبلو. 3 ركلات الترجيح داخل مروان. يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني يا عيني على مروان وجمال مروان يحطها بمثالية. مش بقول لحضراتكم حط انت بس واتكل على الله بقوة، يا اما تحت العارضة يا اما بجوار القائمين، لكن يا عيني يا عيني يا عيني حاططها سيما مروان الفنان. يعلن عن تقدم فيوتشر في ركلات الترجيح 2-1 بعد 3 ركلات. هنشوف رابع الركلات لمانويل كيليانو. هل يريحنا مانويل؟ لكن ابو الاجناش كان في الموعد النهارده. داخل مانويل ولكن قوية كان متوقعها جنش، لكن تحت على الارض وراح لها يدوب متأخر بعض الشيء، لكن والله حاول عليها جنش. كان يقدر لكن بيعادل النتيجة مانويل كيليانو وتصبح 2-2. لكن اول اغسطس سدد 4 ركلات. هنشوف رابع الركلات. غنام محمد، يلا يا غنام، يلا يا غنام. داخل غنام، داخل يا راجل حرام عليك حطها بره تماما غنام. يعني على عكس تحرك نبلو، لكن غنام يعني اطاح بيها بعيدا عن 7 متر 32 سنتي. حطها حلو لكن بعيدة عن المرمى. مش محتاجة يعني مهارة، بقول لحضراتكم مهارة، لكن أعصاب وخبرات والتعادل من جديد 2-2. هنشوف ركلة الترجيح ال5 لبريميرو دي أغوست. مهمة جدا جدا يا أبو الأجناش. هيرنيلسون كان عاجبني طوال أحداث اللقاء، هل يعمل معانا واجب؟ هنشوف. هيرنيلسون وجنش والكل على أعصابه. بقول لحضراتكم ركلات الأعصاب. هيرنيلسون وجنش يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. والله زمان بتفكرنا بالحراس العظام، الحراس المصريين العظام اللي كتبوا اسمهم بحروف من نور في انقاذ ركلات الترجيح. المرة دي 10/10 نموذج في ركلة الترجيح ال5. الجاية تخلص الكلام، الجاية نقول مبروك لفيوتشر اصحاب الكرافتات الشيك. كان نفسنا نتدلع ونتمتع، لكن قعدونا على اعصابنا ووصلنا الى ركلات الترجيح. وريني سعد سمير ركلة مهمة جدا جدا لفيوتشر. سعد ونبلو. داخل سعد يا عيني سعد يحيى سعد. مبروك
مبروك لفيوتشر الوصول الى دور المجموعات بعد الفوز بركلات الترجيح نتيجة 3-2 على بريميرو دي اغوستو وسعد سمير سعد يحيى سعد بعد التعادل.